الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد، حياكم الله في هذا المجلس، وهو المجلس الرابع من مجالس دراسة كتاب الورقات للإمام الجويني. وقد انتهينا أمس، وصلنا إلى النسخ، واليوم نبدأ في التعارض. التعارض أن يتعارض دليلان، فهل تعارض الدليلين في ذاتهما أم فيما يبدو للناظر؟ فهمت السؤال؟ هل القرآن والسنة تتعارض؟ هل يكذب بعضها بعضا؟ مستحيل، صح ولا لا؟ إذن التعارض فين؟ عندي أنا كمجتهد، أنا كباحث، أنا كطالب علم، يحصل عندي نوع من التعارض. أحيانا أستطيع أن أفك التعارض وأحيانا لا أستطيع، وبناء عليه فهناك قواعد عند الأصوليين في مسألة التعارض لأجل تفكيك هذا التعارض. فقال: التعارض إذا تعارض نطقان. طبعا زي كما ذكرت لكم، يعني السلف كان ابن خزيمة يقول: ائتوني بأي دليل متعارضين أجمع بينها، أحل لك المشكلة. الشافعي هذه طريقته حل مسائل التعارض، والتعارض يستفيده طالب العلم، وهو يمر بمراحل سنناقشها إن شاء الله. قال المؤلف عندكم في المذكرة أو في الكتاب: إذا تعارض نطقيان فلا يخلو. طبعا إذا تعارض المنطوق مع مفهوم، إيش المقدم، المنطوق ولا المفهوم؟ المنطوق. لماذا؟ لأن المنطوق كلام من؟ كلام الله عز وجل أو كلام رسوله صلى الله عليه وسلم، والمفهوم فهمي أنا. فهل فهمي أنا يقدم على منطوق كلام الله؟ مستحيل. وضحت هذه المسألة؟ مستحيل أن فهمي أنا يتقدم على منطوق كلام الله، وأنا العيب سأحيله إلى فهمي، لا أحيله إلى كلام الله وكلام رسوله. الإشكالية عندي أنا قصور في فهمي. فلذلك إذا تعارض المنطوق مع المفهوم قدم ماذا؟ قدم المنطوق. وضحت هذه المسألة؟ إذا تعارض مفهومان، مفهوم الموافقة ومفهوم المخالفة، سجلته ولا بس طالعون في شكلي كذا؟ تروني واقف يعني، لا الأول إذا تعارض منطوق مع مفهوم فالمنطوق هو المقدم، لأن المنطوق كلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم، الوحي، والمفهوم مفهومي أنا فاهم غلط. إذن إذا أردت أن أعيب فهمي، ما راح أعيب ما في القرآن والسنة أو في أدلة القرآن والسنة. الثاني إذا تعارض مفهوم مع مفهوم، فهنا أقدم ماذا؟ مفهوم الموافقة على مفهوم المخالفة. أقدم مفهوم الموافقة على مفهوم المخالفة، ثم تأتيك المفاهيم المخالفة، بعضها يتقدم بعض، مثلا مفهوم الشرط يتقدم على مفهوم الصفة والغاية وهكذا. طيب، إذا تعارض منطوقان، قال المؤلف عندكم قسمها إلى عدة أقسام. القسم الأول أن يكون عامين أو خاصين، أو أحدهما عاما والآخر خاصا، أو كالتالي يا مشايخ: تقسيم المنطوق إلى 3 أقسام. المنطوق إما أن يكون عند التعارض عند التعارض في المنطوق، فإما أن يكون كل منهما عامين، أن يكون عامين أو خاصين، أو أحدهما عام والآخر خاص، وهذا شيء يسمونه بين قوسين سأذكره، أو أحدهما عام من وجه، خاص من وجه آخر. إذن صار عندي كم؟ 4. إذن إما أن يكون عامين، الدليل الأول عام والدليل الثاني عام، صار بينهما تعارض. أو يكون خاصين، أحدهما خاص والآخر خاص، وصار بينهما تعارض. خلاص.
أو أحدهما عام والآخر خاص، هذا يسمونه العموم والخصوص المطلق. العموم والخصوص ليش؟ المطلق. وضحت؟ العموم والخصوص ليش؟ المطلق. أو أحدهما عام من وجه خاص من وجه آخر، يسمونه العموم والخصوص الوجهي. هذا موجودة في علم المنطق، موجودة في علم الأصول، هذه الأربع، أن يكون عامين خاصين، أحدهما عام والآخر خاص، وأما الرابع فأحدهما عام من وجه خاص من وجه آخر. أنا برسم لكم هذه وهذه، أنا برسم لكم هذه وهذه رسمة، فهمتوا معي؟ العموم والخصوص المطلق هذا العام، وهذا الخاص، اكتب فيه الخاص. هذا الخاص، هذا العام وهذا ليش؟ هذا الخاص. فالعام يشمل أشياء كثيرة، منها الخاص، هذا عنده خواص كثير منها هذا. خلاص؟ هذا اسم العموم والخصوص ليش؟ المطلق. كيف؟ مثل ماذا؟ مثل الصلاة. الصلاة عامة، الصلاة عامة في الفرائض المكتوبة الخمس، عامة في النوافل، عامة في صلاة الاستسقاء، في صلاة الكسوف، في صلاة الجنازة، في صلاة العيدين، في صلاة الجمعة، عامة في قيام الليل إلى آخره، صلوات كثيرة جدا. والخاص مثل صلاة العيد أو صلاة، أي نعم، صلاة العيد. وهذا مثل الصلاة، الصلاة فيها أشياء كثيرة، أحدها صلاة ليش؟ صلاة العيد. خلاص عرفتوا ايش معنى العموم والخصوص المطلق؟ وضحت يا حامد؟ طيب نجي للثاني، العموم والخصوص الوجهي. العموم والخصوص الوجهي هذا شكلها، هذا حديث وهذا حديث ما ببين الآن، انتظر بشوية. هذا اسمه ماذا؟ هذا العموم والخصوص الوجهي. صارت ثلاث، واحد اثنين ثلاث، هذا لوحده وهذا لوحده وهذا مشترك بين الحديثين. اشرحها لكم إن شاء الله. طيب نبدأ، ترجعون معي الكتاب. إذا تعارض نطقيان فلا يخلو من يكون عامين أو خاصين، أحدهما عاما والآخر خاصا، أو كل واحد منهما عام من وجه خاص من وجه. طيب نبدأ بهذا. كيف نسوي في هذا؟ إذا كان الحديثين عامين، إذا كان الحديثان عامين، كيف نجمع بينها؟ الأمر الأول اسمع شو يقول: فإن كان عامين. طيب إن كان عامين فأولا الجمع، أحاول أن أجمع بين الدليلين قدر الإمكان بأي طريقة كانت. أحاول أن أجمع بين ليش؟ بين الدليلين. ما قدرت أجمع، أنتقل ليش؟ إلى النسخ. وقد علم التاريخ، أنتقل إلى ليش؟ النسخ. طيب متى؟ إذا علم التاريخ. طيب والله ما استطعت، ما في نسخ، ما هي منسوخ، ما هي ناسخ ومنسوخ، أنتقل المرحلة الثالثة. إيش أسوي؟ الترجيح. الترجيح، فأرجح أحد النصين، أحدهما صحيح والآخر ضعيف، أحدهما قرآن والآخر سنة، أحدهما صحيح والآخر صحيح لكن الأول أصح، فأخذ بالأصح. فهمتوا معي؟ أحدهما نعم مثلا مقصود في النص والآخر غير مقصود في النص، وهكذا. فأحاول أن أجمع بينهما قدر الإمكان. ما استطعت أنتقل إلى ليش؟ النسخ. وش النسخ؟ أن أحدهما متقدم والآخر إيش؟ ثبت لدي أن أحدهما متقدم والآخر متأخر، أكيد أنه إيش؟ أن المتأخر هو الناسخ. انتهينا. ما استطعت أنسخ، أبدأ أرجح زي ما ذكرت لكم قبل شوي. ما استطعت لا أجمع ولا أنسخ ولا أرجح، لا زلت أنا في بدايات الفقه،
ما عندي المهارات الضخمة حقت الفقهاء وهذه نادرة هذه، في هذه الحالة راح أتوقف. واضحة هذه المسألة؟ طيب خلوني أقرأ شوية، تابعوا معي. قال فإن كان عامين، أنا سأقرأ وتابعوا معي. فإن أمكن الجمع بينهما جمع، وكذا عملت ليش الدليلين صح؟ فإن لم يمكن الجمع بينهما يتوقف فيهما، انتقل هو للتوقف. إن لم يعلم التاريخ، فإن علم التاريخ ينسخ المتقدم بالآخر، خلاص. ما استطاع يرجح، ما استطاع ايش يتوقف. هذا رأي المؤلف. أعطيكم رأيي أنا أن المقدم في العامين، أغير القلم، النسخ. هذا واحد وهذا واحد. أنا المقدم النسخ. فإن لم يكن هناك نسخ فإن لم يكن هناك نسخ انتقل إلى ليش؟ إلى الجمع. فإن لم يكن هناك جمع انتقل إلى ليش؟ الترجيح ثم التوقف. النسخ ثم الجمع ثم الترجيح ثم التوقف. هذا اللي يظهر لي والله أعلم. لماذا؟ لأن إذا تعارض نص مع نص، تعارض نص مع نص، وأحدهما خلاص ثبت أن هذا نسخ هذا مسخ. أعطيكم مثال: استقبال بيت المقدس. كان النبي صلى الله عليه وسلم في صلاته يستقبل ايش؟ بيت المقدس، ثم استقبل ليش؟ الكعبة. طيب أنا في أبها أستطيع أن أستقبل بيت المقدس وأبها مرة واحدة، فأنوي أني أستقبل أبها مكة وبيت المقدس. إيش رأيكم؟ يجوز؟ ما يجوز. لماذا؟ نسخت ولا ما نسخت؟ إذن الجمع ممكن ولا ما هو ممكن؟ إلا ممكن. ما أنت ركز معي. إلا ممكن الجمع بينها. أعطيكم صورة للجمع ثاني. واحد في المدينة المنورة، خلاص، نزلت أول أدلة على استقبال بيت المقدس، ثم أن النبي صلى الله عليه وسلم استقبل ماذا؟ أمره الله استقبال الكعبة. فقال بأجمع بينها بحالين: مرة أصلي جهة الكعبة ومرة أصلي جهة بيت المقدس. جمع الرجل ولا ما جمع؟ جمع، انتهينا. طيب حرام ولا جائز؟ حرام. شوفوا، أمكن الجمع، لكن لما ثبت النسخ قدمنا النسخ. ما أدري وضحت هذه المسألة؟ هذا اللي يظهر لي والله أعلم، أن النسخ ثم الجمع ثم الترجيح ثم التوقف. تفضل يا شيخ. ممتاز. ثبت عندي أنهما متعارضان، أبدأ أنتقل إلى طريقة ليش؟ التوفيق بينها، فأبدأ بليش؟ أبدأ بالنسخ. طيب ثبت النسخ، خلص انتهى الموضوع. ما ثبت النسخ أنتقل إلى ليش؟ لكن إذا ما فيه تعارض بينهما، كانا متباينين، خلاص ما له داعي يناقش المسألة أصلا. ثم انتقل إلى الترجيح ثم التوقف. الجمهور الأصوليين الجمع ثم النسخ ثم الترجيح ثم التوقف. طيب من هو مذهب هذا؟ مذهب متأخري الحنفية، النسخ ثم الجمع ثم الترجيح ثم التوقف. أما الحنفية، مذهب الحنفية الكبار، لا، النسخ ثم الترجيح ثم الجمع. عرفتوا طريقة الحنفية؟ عندهم إشكالات في هذا الباب، ما أريد أن أفصل فيها. طيب أنتقل الآن إلى الخاصين. الخاصين هو نفس ليش؟ نفس الباب، نفس الكلام: الجمع ثم النسخ ثم الترجيح ثم ليش؟ التوقف. هذا على مذهب صاحب الكتاب وغيره. خلاص. العموم والخصوص المطلق: أمر الله عز وجل بالصلاة. يعني أعطيكم مثال: صلاة العيد، الصلاة أمر بالصلاة بالطريقة التي نعرفها. طيب بينما صلاة العيد في الركعة الأولى كم؟ 7 تكبيرات، في الركعة الثانية 5 بدون تكبيرة ليش؟ الرفع من الركوع، صارت 6. هذه زيادة، هل أذهب أجعلها في كل الصلوات ولا تبقى على خصوصها؟ بينما النصوص العامة تبقى عامة. طيب
الركوع والسجود في صلاة العيد من أين أتينا بأدلتها؟ شوفوا، في القيام أكبر في الركعة الأولى 7 تكبيرات وفي الركعة الثانية 5 تكبيرات، صح؟ طيب في الصلاة في الركوع صلاة العيد، ما هو الآن اختلفت صلاة العيد، تميزت صلاة العيد، خلاص تميزت صلاة العيد. ففي الركوع في صلاة العيد من أين أتيت بالركوع؟ من العام، عرفتوا؟ استقيتها من العام. والسجود والتحيات والسلام والتكبير كل الأحكام أخذتها من الصلاة العامة، لما تميزت ميزتها. فهنا نقول إذا تعارض خاص وعام فهو داخل في العموم والخصوص المطلق. مثلا والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما، عامة ولا ما هي عامة؟ طيب أحد أفرادها لا قطع إلا في ربع دينار فصاعدا، دليل على ماذا؟ على أن في فئة ما تقطع أيديهم وهم بهذا الشكل، هذا العام. كل هؤلاء تقطع أيديهم إلا هذا، لا أنت جزاك الله خير، إلا هؤلاء واحد سرق ريال، واحد سرق ب10، واحد سرق ب100، هؤلاء لا تقطع أيديهم. فهذا كله عام، وخرج هذا بالدليل ليش؟ الخاص. وضحت؟ باقي العموم والخصوص الوجهي فيه شيء من الصعوبة. عندي حديثان الآن، العموم والخصوص الوجهي ركزوا معي فيها شيء من الصعوبة صراحة، لكن أحاول أبسطها لكم بطريقة معينة. عندي حديثان، الحديث الأول قال صلى الله عليه وسلم، حديث ابن عباس في صحيح البخاري: من بدل دينه فاقتلوه. من بدل دينه فاقتلوه. دليل الثاني: نهى النبي صلى الله عليه وسلم، حديث ابن عباس كذلك، نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن قتل النساء. طيب خلاص انتهيتوا؟ كتبتوها معي؟ طيب تابعوا معي. من بدل دينه فاقتلوه، بعمل لها دائرة، بعمل دائرة هنا. من بدل دينه فاقتلوه عامة في الرجال، في الذكر والأنثى، صح ولا لا؟ عامة في ليش؟ في الذكر والأنثى. فإذا بدل الرجل دينه يقتل، صح؟ وإذا بدلت المرأة دينها تقتل، على هذا الحديث. خلاص؟ خاص بليش؟ بالمرتد. إذن أقول هذا الحديث من بدل دينه فاقتلوه خاص بمن؟ مرتد، وعام في الذكر وليش؟ والأنثى، صح؟ طيب نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن قتل النساء، أحط مربع ثاني هنا. هذا الحديث نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن قتل النساء مرتدة كانت أو غير مرتدة، صح ولا لا؟ نهى عن قتل أي امرأة سواء مرتدة أو غير مرتدة. هذا عام، خاص بمن؟ خاص بالنساء، بالأنثى، خاص بمن؟ بالأنثى، خاص بإيش؟ بالأنثى. طيب في إشكال؟ عشان ما ننتقل اللي بعدها إلا قد انفكت معنا. الحديث الأول: من بدل دينه سواء كان ذكر أو أنثى فاقتلوه، هذا خاص بمن؟ مرتد يقتل. الحكم هنا يقتل، هنا لا يقتل، لا تقتل الأنثى مرتدة أو غير مرتدة، لأن نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن قتل إيش؟ النساء مرتدة وغير مرتدة. أنا أتعامل مع هذا الحديث الحالة. انتبهوا، بعضكم لخبط، تعرفون أين لخبط؟ طبعا أنا ما أدري، لكن أحس كذا، أشعر بهذا. أين لخبط؟ تخيلوا هذا الحديث بدون هذا الحديث، خلاص انتهينا. غطوا على هذا الحديث وتخيلوا هذا الحديث بدون هذا،
كل حديث تخيلوا الحالة. فهنا من بدل دينه فاقتلوه عام في الذكر والأنثى، خاص بالمرتد لأنه بدل دينه. هنا نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن قتل ليش؟ عن قتل النساء، مرتدة وغير مرتدة، وخاص بالإناث بدون النظر فين؟ في هذا الحديث. طيب نريد الآن أن نجمع بينها، فوجدنا هنا أنثى ومرتد وهنا أنثى وإيش؟ مرتد، ندخلها في بعض. ونعمل نفس الدائرة. أنا بنزل الدائرة الحمراء هذه هنا، أسوي بها كذا، ونزل الدائرة الزرقاء هذه هنا وأعملها بالشكل هذا. أنزل هنا الذكر الأحمر، الذكر والأنثى، وهنا ماذا؟ المرتد. هنا الأنثى موجودة هنا هذه، وهنا مرتد، فأحذف هذه مع هذه، خلاص اجتمعت هنا. بقي ماذا؟ أنثى غير مرتد، أنثى غير مرتد. صار عندي طبعا سأكتب هنا مرتد وهنا أنثى. إذا وجد ذكر مرتد إيش الحكم؟ يقتل. أنثى غير مرتدة نهى النبي صلى الله عليه وسلم قتل النساء. خلاص بقي عندي الأنثى المرتدة، هل تقتل؟ نعم، بدليل حديث ايه برد عليك بيش؟ نهى النبي صلى الله عليه وسلم قتل النساء. لا ما تقتل بدليل حديث نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن السلب. برد عليك، من بدل الدين اقتله. شفتوا كيف تعارضت؟ فأصبح التعارض هنا في الأنثى المرتد يتجاذبها دليلان، كل منهما عام من وجه خاص من وجه. هذا عام، من بدل دينه فاقتلوه، الآن سأسجلها عنده، من بدل دينه فاقتلوه عام في الذكر والأنثى خاص بالمرتد، وهنا عام في المرتدة وغيرها خاص في النساء، صح ولا لا؟ أو في الأنثى، بلاش النساء، الأنثى. فتعارضت، فبديت أجمع، فنظرت فوجدت أن نبدأ نحلل المسألة. الرجل الذكر المرتد يقتل، ينطبق على أي حديث هذا؟ المرأة غير المرتدة لا تقتل، بسبب هذا الحديث الحالة. بقي شيء يشترك فيه الحديثان، امرأة اللي هي مسألتنا، حطها داخل مربع هكذا، امرأة مرتدة يحتمل عندي احتمالان، تقتل بناء على حديث ايش؟ من بدل دينه فاقتلوه، ولا تقتل بناء على حديث ايش؟ نهى النبي صلى الله عليه وسلم من قتل النساء. ايش الحل؟ جتني هذه المصيبة وابغى لها حل. الحل ليس في الحديثين، فهمتوا معي؟ الحديثين انتهت خلاص، الحل ليس في الحديثين. طيب الحل، لا بد أضع القاعدة، لا بد من مرجح خارجي. خلاص روح ابحثوا المرجحات الخارجية، الحديثين ما عندكم دخل فيها، فهمتوا معي؟ لا بد من مرجح خارجي، هذا في العموم الخصوص الوجهي. ها مشايخ وضحت؟ طيب متى يأتيني العموم الخصوص الوجهي؟ أريحكم، العموم الخصوص المطلق في نفس الباب. العموم الخصوص الوجهي الحديث الأول في باب والحديث الثاني في باب، وأنت تجمع بينها. إذا كان أحدهما في باب والآخر في باب، فهذا في باب الجنايات وهذا في باب الردة، هذا باب وهذا باب. فلما أردنا الجمع بينهما وجدناه من باب العموم الخصوص ليش؟ الوجهي.
إن شاء الله انفكت معكم. طبعا أنا أقول لكم بصراحة، في البداية تلقى صعوبة بعدين تفهمها، فهمتها لما يأتي التطبيقات تترسخ في ذهنك. فأنتم تخيلوا هذا الشكل، هذا الشكل هو المهم. حد له سؤال مشايخ ولا واضحة؟ إذن أصبح عندي 4 أنواع: عام من كل عامان خاصان، عام عموم وخصوص مطلق، عموم وخصوص ايش؟ وجهي. هذا التقسيم الذي ذكر المؤلف عند التعارض. طيب ننتقل الآن إلى الإجماع. أيوة أنت. النسخ نعم. كثير. أي كتاب أصولي ذكرت طرق الترجيح، أي كتاب أصولي مثلا زي جمع الجوامع، من أحسن من كتب فيها جمع الجوامع، والكلام فيها يطول. لكن في كتاب اسمه التعارض والترجيح، هذا للمتخصصين، ما هو لطلبة العلم المبتدئين، المتخصصين. التعارض والترجيح لعبد اللطيف البرزنجي، رسالة دكتوراه، ممتاز هذا الكتاب. أما الإجماع، سلام، بسم الله. فهو أيوه، لماذا أتى بالإجماع هنا؟ تحدث عن القرآن وانتهى، تحدث عن السنة ثم دلالات القرآن والسنة، خلاص انتقلنا الآن إلى الدليل الثالث وهو الإجماع. والإجماع حجة بلا خلاف، الأمة على حجية الإجماع. لكن ما تعريف الإجماع وما أحكامه؟ خذوا: إجماع هذه الأمة حجة دون غيرها. وأما الإجماع فهو، أنا بقرأ ورقموا معي. طيب: 1 اتفاق، يعني ولا عالم واحد خالف، كلهم متفقين، اتفاق. 2 علماء العصر. 3 على حكم الحادثة. طبعا أكيد بعد وفاة من؟ النبي صلى الله عليه وسلم. في عهد النبي صلى الله عليه وسلم ما في لا إجماعات ولا ما يحزنون. في عهد النبي صلى الله عليه وسلم كلامه صلى الله عليه وسلم، الوحي. على أمر، على حكم حادثة. نعم. عند نزول عيسى يبقى الإجماع موجود والاجتهاد موجود، نفس الأحكام، لأن خلاص عيسى في ذلك الوقت يحكم بأي شريعة؟ شريعة محمد صلى الله عليه وسلم، فلا زال تابع لشريعة محمد صلى الله عليه وسلم. حتى بعض أئمة المذاهب، بعض المذاهب يقولون هو على مذهب أبي حنيفة، وبعضهم يقول على مذهب الشافعي. على كل حال في زمن عيسى سيحكم عيسى بشريعة محمد صلى الله عليه وسلم. ونعني بالعلماء الفقهاء، ونعني بالحادثة الحادثة الشرعية. قال علماء العصر، ونعني بالعلماء من؟ الفقهاء المجتهدين من أمة محمد. لأن قد يكون الإنسان عالما في التفسير أو عالما في الحديث والمصطلح والرجال، ما يناسب أن يكون أن يؤخذ برأيه في المسائل الفقهية، لا بد أن يكون عالما من الفقهاء، ويلحق بهم الأصوليون والفقهاء على درب واحد. ولذلك ما في أصول إلا عنده فقه، وما في فقيه إلا عنده أصول. إذا كان عنده أصول وليس عنده فقه ليس بفقيه، وإذا كان عنده فقه وليس عنده أصول ليس بفقيه، لا بد أن يجمع الثنتين. خلاص. قال اتفاق علماء ايش؟ قولوا العصر، علماء العصر. هذه كلمة العصر هذه لها سالفة، خلاص حط عليها دائرة ترى الكلام يطول عليها. واجماع هذه الأمة حجة دون غيرها. إذن اتفاق علماء المجتهدين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. فعلماء اليهود لا وزن لهم في باب الإجماع، علماء النصارى لا وزن لهم في باب الإجماع. المعتبر هم علماء أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وهم المجتهدون الفقهاء فقط. ولذلك كلام الكافر في المسائل العلمية لا يعتبر ولا يعتد به حتى لو كان مرتدا. وإجماع هذه الأمة حجة دون غيرها من الأمم. طيب إذن الإجماع حجة ولا ما هو حجة؟ ما دليلكم؟
قال صلى الله عليه وسلم لا تجتمع أمتي، لا يتصور لهذه الأمة أن تجتمع على ضلال، مستحيل. قد يقول قائل منكم والشرع ورد بعصمة هذه الأمة، الشرع ورد بعصمة هذه الأمة، قال تعالى سجلوا الآية ما الدليل على عصمة هذه الأمة؟ ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل من، هذه هي، هذا الشاهد، ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما وتولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. وضحت هذه المسألة؟ نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. فهنا إذا أجمعت الأمة على شيء فهو حق لا ريب فيه هناك دليل. طبعا الحديث لا تجتمع أمتي على ضلال فيه ضعف، لكن هناك دليل صريح جدا في هذه المسألة، وهو لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين، فقال لا تزال طائفة من أمتي على ماذا؟ فإذا أجمعت الأمة كلها الطائفة ذي موجودة فيها إذن حق. هذا هو الدليل، هذا أقوى دليل على هذه المسألة هذا الحديث، لأن قال لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لا يضر من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله. فهذا دليل صريح على أنه إذا أجمعت الأمة على قول، العلماء أو الفقهاء إذا اجتمعوا على قول أكيد معهم من؟ الطائفة التي على الحق، أكيد. لكن إذا اختلفوا على قولين هل مسألة إجماعية؟ لا، لاحتمال أن الفريق الآخر هم الطائفة المنصورة، واحتمال أن الفريق الأول. قال والإجماع حجة على العصر الثاني وفي أي عصر كان. الآن المسألة التي أناقشها في قضية العصر، والحمد لله أننا في العصر خلاص. طيب، قضية العصر عندنا مسألتان ويحصل فيها الخلط عند طلاب العلم بين المسألتين. المسألة الأولى مسألة العصر، والمسألة الثانية انقراض العصر. وضحت؟ إذن عندنا مسألتان. المسألة الأولى اشتراط العصر، اشتراط العصر، والمسألة الثانية انقراض العصر. هنا يحصل إشكال. قبل ما أكمل ارجعوا لتعريف الإجماع. اتفاق المجتهدين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم بعد وفاته على حكم شرعي. عرف الجويني تعريف آخر فقال اتفاق علماء العصر على حكم الحادثة الشرعية. هذا التعريف أتى فيه بشروط الإجماع، هذه هي شروط الإجماع، أتى بها في تعريف الإجماع. وهذا ايش يسمونه؟ اللي يعرف منكم في الأصول ايش يسمونه في التعريف؟ لا، إذا أتى بالشروط في التعريف، ولا أبغى لكم سمكرة في أصول الفقه أنتم، لا ولا لا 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 لا, لا. غلط. لا، إذا عرف في التعريف، إذا أتى في التعريف بشروط المعرف اسمه الرسمي. ترى أنا قلت كم مرة الرسمي، هذا تعريف رسمي، هذا التعريف سجلوا عنده، هذا التعريف تعريف رسمي لأنه أتى فيه بشروط الإجماع. خلاص انتهينا. طيب، عندنا مسألتان، المسألة الأولى اشتراط العصر، والمسألة الثانية انقراض العصر. اشتراط العصر انقراض العصر. أبدأ باشتراط العصر. يقول عندكم في الكتاب علماء العصر، وفي التعاريف الأخرى وهي أجود قال في عصر من العصور، اتفاق العلماء أو المجتهدين في عصر من العصور. يعني خلوني أعطيكم مثال عليه. الأمة في اختلاف في هذه مسألة العلماء مختلفون فيها، في اختلاف. القرن الأول، القرن الثاني، القرن الثالث، القرن الرابع، في القرن الخامس أجمعوا. في القرن الخامس ما الذي حصل؟ أجمعوا على أحد القولين. حصل إجماع ولا ما حصل؟ هذا معنى إجماع العصر. ما يلزم الإجماع أن يأتي به من عهد النبي صلى الله عليه وسلم إلى القرن الخامس، ما يلزم.
أثبت الإجماع من عهد النبي صلى الله عليه وسلم إلى القرن الخامس. حصل في القرن، هذه مسألة ثانية، خلينا نغير القلم كأنها مسألة ثانية. مسألة ثانية اختلف فيها العلماء في القرن الأول الثاني الثالث إلى القرن الثامن. في القرن الثامن اتفقوا على أحد القولين، خلاص حصل إجماع ولا ما حصل؟ طيب اللي جو في القرن التاسع حرام يخالفون هذا الإجماع، حرام. طيب هنا جائز؟ جائز، وهنا حرام لأن حصل إجماع. هنا في إجماع لا عادي خالف، هنا لا ما عاد تخالف، حرام ما عاد يجوز لك، تأثم. هذا يسمونه خرم الإجماع، خرق الإجماع، خرق الإجماع. فهم يخرمون الإجماع ويخرقون الإجماع. طيب خلاص انتهينا. هذا اسمه العصر، وهذا هو المقصود بالعصر. خلاص ناتي المسألة الثانية، انقراض العصر. في علماء اشترطوا انقراض العصر، وفي علماء اشترطوا لا يشترطون انقراض العصر. اللي يظهر لي لا يشترط انقراض العصر، وهذا اللي قال الجويني لا يشترط انقراض العصر. كيف؟ تخيلوا هذه المجموعة اللي في القرن الخامس، هذه اللي في القرن الخامس، في يوم 20/4 في عام 476، في هذا اليوم اتفقت الأمة كلها على قول. جاء واحد في 21/4 يريد أن يخالف، حرام ولا ما حرام؟ حرام، لأن حصل الإجماع في عصر من العصور، حرام يخالف على من قال لا يشترط انقراض. خلاص حصل إجماع، حصل إجماع، قفل الباب. وضحت معي المسألة؟ طيب الذين اشترطوا انقراض العصر ماذا يقولون؟ يقولون امسح هذه، يجوز تخالف هنا. نرقب إلين يموتون كل العلماء اللي ذكروا حكم هذه الحادثة في 20/4/476، نرقب إلين يموتون. آخر واحد مات عام 540، حصل إجماع. وقبله ما في إجماع، ما في إجماع. لماذا؟ لا بد أن ينقرض عصر الإجماع، كلهم يموتون بعدين اذكر الإجماع. لو واحد من هنا مثلا، في جاء واحد ما هو من هؤلاء، ولد شباب عمره 20 في يوم كانوا عام 476 عمره 20، وفي 502 خلاص قدوا رجل وقدوا عالم، فأفتى بخلافه نقض الإجماع. شايفه ما هو بعالم وقت ايش؟ وقت الإجماع، لكنه حي وقت الإجماع، وباقي الشيوخ أحياء في أيوة، باقي العلماء العصر باقي أحياء. ثم فجاء هذا طلع صاحبنا فخالف نقض الإجماع، ابدوا إجماع من جديد. هذا مذهب من قال بانقراض ليش العصر. قلنا منين جبتوها هذه؟ طبعا عندهم أدلة، أنا يظهر لي فالأدلة نوعا ما ضعف، لكن أيضا فيها جانب يعني معقول. قالوا احتمالا صاحبنا اللي في 20/4/476 لما شاف العلماء كلهم اجمعوا استحيا فسكت، حصل إجماع ما حصل، وبعدها بسنة أو سنتين تشجع فخالف. طيب نقض الإجماع ولا ما نقضه؟ نقول لا، حصل الإجماع. وأما هذه التي استحيا فسكت ليست عند علماء الإسلام. علماء الإسلام يبينون الحق، ليسوا من أهل الإخفاء، ليسوا منافقين، سيبينون الحق. فهذا الكلام غير صحيح. على كل حال الخلاصة فيها أن عندنا مسألتان. المسألة الأولى العصر، هذا العصر حصل فيه الإجماع خلاص انتهى. المسألة الثانية انقراض العصر. انقراض العصر لابد أن يموت كل المجمعين ثم نحكي الإجماع. أما عدم انقراض العصر فبمجرد المجتمع في 20/4 فحكوا الإجماع، يوم 21/4 من حقي أنا أذكر الإجماع ولا يجوز يخالف أحد، وهذا هو الصحيح. وضحت هذه المسألة؟ فهمت الفرق بين العصر وانقراض العصر؟ طيب قال فإن قلنا انقراض العصر، أرجع أقرأ ثاني مرة، والإجماع حجة العصر الثاني وفي أي عصر كان، ولا يشترط انقراض العصر على الصحيح، ولا يشترط انقراض العصر على الصحيح. فهمتوا؟ هنا يا شيخ فهمتوا؟ الجويني يقول ولا يشترط انقراض ليش؟ العصر. ايوه يا حامد.
وخالف ما يجوز، حرام، لأننا لا نشترط انقراض العصر، نرى أن بمجرد الإجماع ولا في ساعة واحدة لا أعطني زنجبيل، في هذه الحالة نلغي ليش؟ خلاص انتهى الإجماع، حصل بمجرد في لحظة حصل انتهى. طبعا كل هذا كلام نظري، يعني ما تجد كتطبيق، ما له تطبيق قوي، لأن الإجماع 4 أنواع، بقولها بسرعة بدون ما تكتبون. الإجماع 4 أنواع: إجماع قطعي كل العلماء في ذلك الزمان تكلموا به، خلاص كل العلماء تكلموا به. إجماع ظني تكلم بعضهم وسكت البعض الآخر، صارت كم؟ 2. الإجماع الأول نقل لنا بالتواتر، والإجماع الثاني نقل لنا بالآحاد، فيصبح فيه إشكال فين؟ في الإجماع ليش؟ القطعي الظني السكوتي. وهذا جعل بعض العلماء يقول لا، الإجماع أغلبه كله ظني سكوتي أصلا، وهذا الصحيح أن الإجماع هو سكوتي ظني، وطريقه الآحاد غالبا، نادرا تجد طريقه التواتر. قال: والإجماع يصح بقولهم، أعيد: فإن قلنا انقراض العصر شرط، اسمع ايش يقول، فإن قلنا انقراض العصر شرط فيعتبر كل قول من ولد في حياتهم وتفقه وصار من أهل الاجتهاد. فهمتوا؟ صاحبنا أبو 502 هذا يعني في زمن 476 كان ولد شاب، عام 502 أصبح عالما، فأفتى بخلافهم، اعتبر هذا على من قال بانقراض ليش؟ العصر. لكن على الترجيح الذي رجحناه بعدم انقراض العصر لا، ليس لهم ذلك. جزاك الله. والإجماع يصح بقولهم وفعلهم، يعني وبقول البعض وبفعل البعض وانتشار ذلك. الإجماع يصح بقول العالم ويصح بفعله، فعالم يقول صلاة الضحى سنة، وعالم آخر يصلي الضحى، وهكذا. وبقول البعض وفعل البعض وسكوت الباقين، وبانتشار ذلك وسكوت الباقين. يعني إذا تكلم 100 عالم وسكت بقية العلماء، ايش رأيكم؟ إجماع، لكنه إجماع ايش؟ قطعي ولا ظني؟ ظني، لاحتمال سكوتهم له سبب. مسألة اللي تليها: وقول الواحد من الصحابة. أحد له سؤال يا مشايخ؟ أحد له سؤال ولا كمل؟ أيوة أنت. لا هنا. عالم أي واحد بس، يعني عام 476 كلهم أجمعوا على رأي وواحد خالف، ما في إجماع. الإجماع لا بد من الجميع، بخلاف ما ذهب إليه ابن جرير الطبري أنه يرى به الإجماع، لكن الصحيح أنه لا يرى، لا ليس بإجماع. هو القصة عام 476 هذه قام مجموعة من الباحثين وداروا العالم الإسلامي ويسألون العلماء، فوجدوهم قد اتفقوا على رأي واحد فيصدرون الحكم. هذه طريقة الإجماع. قال: وقول الواحد من الصحابة ليس بحجة على غيره على القول الجديد. هذه المسألة فيها خلاف بين الأصوليين، فمنهم من ذهب إلى أن قول الصحابي ايش؟ حجة. قول الصحابي حجة، فهم أعلم منا وأفقه منا وأعلم بلغة العرب منا، وعاشروا النبي صلى الله عليه وسلم، وعاشروا وقت التنزيل، وعرفوا التأويل، فمن نحن بجانبهم؟ لا شيء. فلذلك ذهبوا إلى أن قول الصحابي ايش؟ حجة. وهناك من ذهب إلى أن قول الصحابي ليس بحجة على غيره على القول الجديد، وهذا الصحيح عند الشافعية في الجديد عند الشافعي، لأن الشافعي له مذهبان: المذهب القديم في العراق، والمذهب الجديد فين؟ في مصر. ما أدري، المذهب الجديد في مصر. على كل حال، فالشافعي في الجديد يرى أن قول الصحابي ليس بإيش؟ ليس بحجة. ورجعت للرسالة وجدته كلامه صريحا
في أن قول الصحابي ليس بحجة في الرسالة، خلاف من قال أن الشافعي في الجديد يرى بأنه حجة، ما هو صحيح. الذي في الرسالة ليس بحجة. حتى مالك، الإمام مالك يرى أن قول الصحابي ليس بحجة، قال كل يؤخذ من قوله يترك إلى صاحب هذا القبر. إيش معناها؟ معنى الصحابة قولهم حجة؟ لا، ليس بحجة. والقول الصحيح في هذه المسألة أن قول الصحابي ليس بحجة، ليس بحجة. لكن ما الواجب علينا اتجاه قول الصحابي؟ انتبهوا ما أقوله لكم جيدا، مهم، هذا الباب مهم جدا. أولا قول الأخذ بقول الصحابي. ثانيا اعتبار دليله. ثالثا منهجه في الاستدلال. لا بد أن تدرس وتتقن هذه الثلاث الأبواب، تعرف قوله وتعرف دليله وتعرف منهجه في الاستدلال. أما ما يفعله بعضهم يأخذ بقوله ويسكت عن دليله ومنهجه، هذا ما هو صحيح. إذا أردت أن أعرف منهج الصحابة أعرف الثلاث الأمور هذه: قوله ودليله ومنهجه في الاستدلال. سبحان الله، من البحوث اللي منكم عنده بحث في الفقه يمكن يكتب منهج ابن عباس في الاستدلال، منهج عائشة في الاستدلال، شيء عجب، خاصة ابن عباس. ابن عباس آية من آيات الله في العلم والفقه، فيأخذ منهج ابن عباس في الاستدلال ويدرس استدلالاته الفقهية. وعادته أنه يذكر في الغالب أنه يذكر استدلالاته، في الغالب أنه يذكر استدلالاته. وأما الأخبار انتهينا. إذن قول الصحابي ليس بحجة. بقي نقطة في قول الصحابي، وهي أن الراجح أن قول الصحابي قرينة وأولوية، فقوله أولى من أقوالنا، وقوله قرينة قوية على صحة هذا القول إذا تفرد به وانتشر وإلى آخره. تعرفون الشروط، ولا يوجد له مخالف من الصحابة، فقول الصحابي أولى من أقوالنا كما قال الإمام الشافعي في الرسالة، وقوله قرينة قوية على ترجيح هذا القول. لكن لو أن إنسانا فقيها خالف صحابيا لا يعرف لذلك الصحابي مخالف، خالف صحابيا، هل يأثم؟ لا، هذا هو الفرق. ولذلك استأنس دائما بوجود قول من؟ الصحابي في هذا القول. الصحابة المسألة هذه فيها قولان، القول الأول كذا وكذا، والقول الثاني كذا وكذا. القول الأول قال به من الصحابة ابن مسعود، القول الثاني ليس فيه ولا صحابي، خلاص الذي فيه ابن مسعود أقوى. لكن لا يلزم أنك يجب عليك أن تأخذ بهذا القول، قد تنظر في أدلة القول الثاني فتراها أقوى فتقدمها، فلا يلزم أن يجعل قول الصحابي إيش؟ حجة. تفضل. هذا الحكم المرفوع يا شيخ، ما يدخل في بابنا لأنها مجال غيبيات، ففيما كان في حكم المرفوع نأخذ به مباشرة. تفضل. أرفع صوتك. لا مخالف، ليست إجماع ولا إجماع سكوتي ولا شيء. لماذا؟ صحابي كابن عباس في مكة انتشر عنه فتوى، هل وصلت الكوفة وأذربيجان ومصر واليمن؟ هي انتشرت في حدود معينة، فنذهب نقول انتشرت ولا يعرف لها مخالف. وين انتشرت؟ أثبت أنها وصلت اليمن أو وصلت بلاد الحبشة أو وصلت إلى بلاد فارس وبلاد أذربيجان. ولذلك أنتم الآن كثير منكم لا تحفظون علماء مصر مثلا. من هم علماء مصر؟ علماء مصر الربانيون نادر. طيب علماء تونس، علماء المغرب، علماء موريتانيا، ما تجد عندنا. ما نعرف العلماء فأعرف مسألة، ما هو علماء كبار ما نعرفهم، علماء موجودون في أوروبا من هم؟ فتجد عندنا إشكالية في هذا. لا الانتشار سيكون محدود. نعم. حامد. أكيد الصحابة يختلفون عن غيرهم، قولهم مقدم ومرجح، لكن لا يلزم منه الحجية، لا يلزم من القول ليش؟ الحجية، أن تجعله دليلا كالقرآن والسنة.
طيب كيف ماذا أصنع؟ أنا ذكرت لكم الثلاث اللي هو قول الصحابي ودليله ومنهج الاستدلال. أي مسألة، أي قول صحابي في أي مسألة، أي قول صحابي في أي مسألة، انتبهوا معي، أي قول صحابي في أي مسألة ابحث عن دليله، فإن قوله قد تبطن دليلا. ومن أوضح الناس في هذا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه. تجد سبحان الله، تجد أنه يذكر الجانب المقاصدي والجانب العميق المعنوي الموجود في المسألة، ويركز، وتجد أنه يتوافق مع النصوص بشكل بديع، ولذلك كان ملهما. نعم. وأما الأخبار فالخبر هو الآن يعرف الخبر ما يدخله الصدق والكذب. فلو جاءنا رجل وقال حصل حادث في أبها، على طريق أبها، هذا حصل حادث على طريق أبها، احتمالنا صادق واحتمالنا ايش؟ يحتمل الصدق. خبر ولا ما هو خبر؟ فأي خبر يحتمل الصدق والكذب. جاءنا واحد سأل سؤال فقهي ما نعرفه، فقال والله الشيخ ابن عثيمين قال كذا وكذا، أخبر ولا ما أخبر؟ احتمالنا صادق واحتمالنا ايش؟ كذاب. لذلك نروح نبحث. شو يعني؟ أنا أذكر قصص، جاء أحدهم فسألني سؤالا فقلت له كذا وكذا، قال بس ابن عثيمين يقول كذا وكذا. أعطيكم القصة حصلت لي في مجلس، قلت لا، ابن عثيمين لا يقول هذا، بل يقول كذا وكذا، اللي هو الرأي الذي ذكرته. فقال لي ما هو صحيح. قلت في المجلد السادس، أذكرها في المجلد السادس من الشرح الممتع، وسأذهب الآن للبيت وراح أجيبه. رحت البيت جبت الكتاب وأعطيته صاحبنا، قرأ، والله طلع كلامه غلط. اتصل بالجوال، هو مسكين، هو نقل عن غيره، اتصل بالجوال وسب ذاك وتكلم عليه وشتمه. تضحك علينا وتقول ابن عثيمين كذا كذا، هذا أمامي، شوف أنا أقرأ منه الآن وأنت تضحك علينا. فيوجد ناس يحيلون الفتاوى على العلماء الكبار كابن باز والألباني وابن عثيمين، ولا ليس كما قالوا. فهذا من الأخبار. إذن الخبر ما يدخله الصدق والكذب. والخبر ينقسم إلى قسمين: آحاد ومتواتر. طبعا أخبار كأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم منها آحاد ومنها متواتر، والغالب أن الاهتمام بالألفاظ هو ألفاظ محمد صلى الله عليه وسلم، أما غيره فأقل. طيب، المتواتر ما يوجب العلم. سؤال اللي يعرف يرفع يده. ايش تعريف العلم هنا؟ أيوة خالد. ها؟ القطعي، العلم القطعي. أحسنت، العلم القطعي 100%. المتواتر يوجب العلم الضروري القطعي اللي 100%. خلاص، عرفه التواتر. قال: 1، رقموا معي، أن يروي جماعة. 2، لا يقع التواطؤ على الكذب من مثلهم. 3، إلى أن ينتهي إلى المخبر عنه. 4، ويكون في الأصل عن مشاهدة أو سماع لا عن اجتهاد. إذن عندي كم شرط في شروط التواتر؟ 4 شروط، صح ولا لا؟ طيب، أن يروي جماعة. المتواتر لابد أن يكونوا جماعة. كم عددهم؟ اختلفوا، ناس 40 وناس 314 وناس 4 إلى آخره، لكن الصحيح هو هذا القول: أن يروي جماعة لا يقع التواطؤ على الكذب من مثلهم. يستحيل أن يجتمع هؤلاء الجماعة، واحد من أبها، واحد من الرياض، واحد من جدة، واحد من اليمن، واحد من مصر، هؤلاء يستحيل أن يجتمعوا على كذب ويتفقوا ويتواطؤوا على الكذب. التواطؤ يعني الاتفاق. مستحيل أنهم اجتمعوا في مسجد مثل هذا المسجد قالوا دعونا نتفق على الكذب. لا بد أن النقل صحيح. مثلا مسجد الجمعة الناس فيه شتى وأشكال والوان، بعد الصلاة جاءنا واحد قال سقط الإمام من على المنبر مغمى عليه وهو يخطب. جاءنا بعدها، طبعا صدقنا بنسبة 40-30%، صح؟ طيب، جاءنا واحد ثاني وقال سقط الإمام من على المنبر. ارتفعت النسبة. 5، 10، 20. والله يا أخي تواتر الموضوع في البلد، ولا نتصور أن أهل هذا المسجد الكبير يمكن أن يتواطؤوا ويتفقوا.
إذن ثبت لدينا بما لا يدع مجالا للشك أن الإمام سقط ولا ما سقط؟ سقط. إلى أن ينتهي، يعني في كل طبقات السند من عند البخاري إلى عند النبي صلى الله عليه وسلم 4، وكلهم في عصرهم تواتر. لكن تخيلوا أن السند في بدايته تواتر، ثم في أحد المحطات أو أحد طبقات السند ماذا؟ أحد. هل هذا أحد ولا تواتر؟ نأخذ بالأقل أحد. فحديث إنما الأعمال بالنيات ورد من طريق محمد بن إبراهيم التيمي عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن علقمة بن وقاص الليثي عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن محمد بن إبراهيم التيمي عن علقمة بن وقاص الليثي عن عمر. رواه عن يحيى بن سعيد الأنصاري 200، وبعضهم قال 700، وابن حجر يقول جمعت من رواه عن يحيى بن سعيد الأنصاري 100 متواتر. لكن يحيى بن سعيد الأنصاري محمد بن إبراهيم التيمي عن علقمة بن وقاص الليثي هذا السند إيش؟ أحد. فلو وجد في أحد طبقات السند أنه أحد فيبقى أحد. مثل النصارى الآن، النصارى كلهم يقولون أن عيسى مات مصلوبا أو قتله اليهود مصلوبا، لكن أنت من الآن 2 مليار يلا تقدم وقدامهم كلهم مليارات ملايين. لكن لما تجي إلى طبقات السند الأخيرة التي تكلموا فيها على قضية الصلب، هؤلاء واحد أحد ولا تواتر؟ أحد. وهنا يظهر كذبهم وشبهتهم. طيب، قال ويكون في الأصل عن مشاهدة، رأيت وسمعت وأخبرني وحدثني بدون عنعنة، لا عن اجتهاد، لأنه خبر، والخبر لا يدخله الاجتهاد. القرآن خبر، السنة خبر، الإجماع خبر، لا يدخل الاجتهاد. والآحاد هو الذي يوجب العمل ولا يوجب العلم. طيب، يوجب ماذا؟ عمل به، لكن لا يوجب العلم. العلم ليش؟ يعني يوجب ماذا؟ الظن، سجل عند الظن. وينقسم إلى مرسل ومسند. فالمسند ما اتصل إسناده من عند الإمام البخاري أو مسلم أو أبو داود إلى النبي صلى الله عليه وسلم من خلافة عمر. مات عمر وعمر سعيد بن المسيب كم؟ 8 سنوات. فيروي عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسل ولا متصل؟ مرسل في انقطاع. إبراهيم النخعي، عامر الشعبي، الحسن البصري يروون عن النبي صلى الله عليه وسلم، هذا مرسل وفي سنده انقطاع. قال فإن كان من مراسيل غير الصحابة. مراسيل الصحابة حجة. أحاديث ابن عباس كلها مراسيل، إلا قيل 4 وقيل 20، قيل 4 وقيل 20، قيل بين ذلك. مراسيل ابن عباس، أحاديث ابن عباس مراسيل، إلا حوادث معينة، مثل حديث لما صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم فصلاة الليل ففرك أذنه عندما بات في بيت خالته ميمونة، أو في حجة الوداع وقد رأى النبي صلى الله عليه وسلم يعمل أعمالا فذكرها. لكن باقي أحاديث ابن عباس تجدها يرويها عن الصحابة، لكن مراسيل الصحابة ماذا؟ وأشهر مرسل من مراسيل الصحابة حديث عائشة رضي الله عنها، حيث قالت أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح. هذا حصل وعائشة موجودة ولا باقي؟ ما قد ولدت عائشة بعد ذلك ب5 سنوات أو 6 متأخرة. فهذا مرسل ولا ما هو مرسل؟ ولماذا كان صحيحا؟ لأحد احتمالين، إما أنه رواه عن صحابي أو رواه عن من؟ النبي صلى الله عليه وسلم مباشرة. فاحتمال أن عائشة أخبرها النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث. قال فإن كان من مراسيل غير الصحابة فليس ذلك حجة إلا مراسيل سعيد بن المسيب، فإنها فتشت فوجدت مسانيد عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبعضهم يقدم مراسيل إبراهيم بن يزيد النخعي على مراسيل سعيد، وفيها كلام، لكن أضعف المراسيل مراسيل الشعبي. قال يحيى القطان كأنها شبه ليش؟ كأنها شبه الريح،
وهناك يعني الحسن البصري كذلك. أما مراسيل سعيد المسيب فقوية، وخاصة مراسيل سعيد المسيب عن عمر، لأن بصراحة دراسة ما بعدها دراسة. وكان ابن عمر إذا احتاج أن يعرف رأي عمر في مسألة رجع إلى سعيد، فهذا دليل على قوة سعيد المسيب في مراسيله عن عمر رضي الله عنه وارضاه. قال: والعنعنة تدخل على الأسانيد. ايش معنى العنعنة؟ عن كما قلت لكم عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن محمد بن إبراهيم التيمي، أو مثلا أقول أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة، أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة، أيوب السختياني عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة، وهكذا مالك عن نافع عن ابن عمر. فتجد أننا نذكر العنعنة، والعنعنة لا تصح، والعنعنة تصح إلا من مدلس في الطبقة الثالثة أو الرابعة أو الخامسة عند ابن طبقات المدلسين، يعني يقول حدثني أخبرني. عندنا طريقتان والشيخ يسمع. كم عندي طريقتان، وفيهما جميعا يقول الجويني: إذا قرأ الشيخ يجوز للراوي أن يقول حدثني أو أخبرني، وإذا قرأ هو على الشيخ فيقول أخبرني. وضحت الآن؟ لكن لو قال حدثني لا بأس، لكن الأفضل أن يقول أخبرني ولا يقول حدثني. وإن أجازه الشيخ من غير قراءة فيقول أجازني أو أخبرني إجازة. الإجازة انتشرت في هذا الزمن، مثلا واحد درس عندي كتابا، أو درستم عندي مثلا كتاب الورقات، فأنا أعطيكم مثلا السند. شوف نسيت السند اليوم، لا أحضره، لكن سأعطيه المكتب ويعطونكم. نسيت السند ولا هو جاهز. فعلى كل حال فأقول مثلا أجزتك في كل كتبي، أجزتك في كل إجازاتي، في كل دروسي. هذه طريقة الإجازة. فيقول الرجل: حدثني فلان بن فلان إجازة، لأنه ما حدثني بلسانه إنما أجازني، فنقول حدثني إجازة. وإن أجازه الشيخ من غير قراءة فيقول أجازني وأخبرني إجازة. طبعا هذا في باب السنة والأخبار. الآن ندرس باب القياس. باب القياس يعرفه المؤلف فيقول: القياس هو رد الفرع إلى الأصل بعلة تجمعهما في الحكم. طبعا استخدم لفظة رد، وبعضهم يقول حمل، والحمل جيد، قال بها شيخه الباقلاني. طيب، فأصبح عندي، ركزوا معي زين، عندي أصل وفرع وعلة وحكم. أصل وفرع وعلة وحكم. صار عندي كم؟ 4. أصل، فرع، علة، حكم. هذه أركان القياس. هذه هي أركان القياس. الحكم خلاص سجلتوها عشان تصحصحون معي. بعضكم بطيء في الكتابة، لازم تكون سريع في الكتابة، سريع في الفهم، سريع في القراءة. طالب العلم لابد أن يكون سريع. عود نفسك على السرعة. سمعت يا عبود؟ طيب، عندي أصل وفرع وعلة وحكم. الخلاصة فيها، خلاص انتهيتوا؟ الخلاصة فيها هذه الثلاث هي المهمة. طيب، وهذا هذه ثمرة فقط، ما هو نتيجة أحسنت، نتيجة نهائية، هذه ما لها دخل، هذه خارج. لذلك نقاشنا فيها يكون قليل، ما نشتغل بها كثيرا، نشتغل بالأصل والإيش والفرع والعلة. وأما الأصل والفرع بختصرها عليكم في كلمتين: الأصل محل، والفرع محل، وهذا ثمرة أو نتيجة. صح ولا لا؟ الأصل محل. كيف محل؟ الخمر، أنا ناقش الخمر كمادة، خلاص هذا محل الحكم، وليس هو الحكم، فهذا محل. إذن عندي الأساس في كل باب القياس اللي هو العلة. فالعلة علة، فالعلة إيش؟ علة. عرفتوا؟ هذا باب العلة، وهو أهم أبواب القياس. بل مدارات الفقه الإسلامي ترى مبنية على العلة، كل المدارات.
لو اشتغلنا بها في دلالة الألفاظ، في باب المنطوق والمفهوم، في أي باب من الأبواب، ستجد أن العلة هي مدار العمل كله. الفقيه هو الضابط للعلة. فعندي الأصل محل خمر، الفرع نبيذ، أو في الزمن هذا مخدرات، يلا خلاص. الأساس في الكلام كله، ونركز شغلنا كله هنا، ركزوا له على هذه. أما الباقي ترى جيدة لكن عادية غير مؤثرة. ولذلك إذا أتينا نبحث في الشروط، نبحث شروط الأصل وشروط الفرع، شروط العلة بس. لكن كيف أبحث شروط الأصل وهو محل؟ لا، حكم الأصل، حكم الفرع، العلة. طيب العلة هنا يحوم عليها 3 موضوعات، هي ركن من أركان ليش؟ ركن من أركان الأصل. يدخل فيها موضوعات 3. أولا شروط العلة، 4 موضوعات. أولا تعريف العلة، أول شيء أعرف العلة، بعدين شروط العلة، خلاص، بعدين مسالك العلة، بعدين قوادح العلة. والله السالفة طالت. كل هذه الأبواب تدرس في العلة، كلها تدرس في إيش؟ تدرس في العلة. تعريف العلة، شروط العلة، مسالك العلة، قواعد العلة. تعريف العلة كما قلت لكم، العلة إيش؟ علة. تعريف العلة هذا متأثر بالمذاهب العقدية، فتجد أن عند الأشاعرة شيء وعند المعتزلة شيء، هؤلاء يعرفون بطريقة وهؤلاء يعرفون بطريقة، وتعريف المعتزلة أجود من تعريف الأشاعرة، خلاص. والغزالي انفرد بتعريف لوحده مع أنه أشعري، لكن انفرد بتعريف آخر، وقلده ابن الحاجب، ابن الحاجب مالكي وأشعري، ومع ذلك تعريفه من أجود التعريف. عرفتوا؟ ما أبغى أطول في هذا وما لكم في طويلها، خلاص. نركز على إيش؟ على المثال. نركز الآن على المثال، بس وضحت لكم أن أكبر إشكال فين؟ في العلة. ناخذ مثال هم دائما يستخدمون الفقهاء والأصوليون، الخمر. الفرع النبيذ، نستخدم نفس مثالهم. العلة الإسكار، الحكم حرام زايد 80 جلدة، صح ولا لا؟ حرام زايد كم؟ 80 جلدة. فالأصل الخمر والفرع النبيذ. طيب أول ما بدينا الأصل من أين أتينا به؟ من القرآن أو السنة. ما الدليل على أن الخمر حرام وفيه جلد 80؟ نقول من القرآن والسنة. فقد ورد في القرآن إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون، خلاص. ثم لما وجدنا النص في تحريم الخمر رحنا ندور، وليش الله حرم الخمر؟ يلا نبش، فوجدنا أن العلة هو ذهاب العقل. الإسكار، ايش تعريف الإسكار؟ تعريف الإسكار بعضكم ما ضبطه. الإسكار هو 1 ذهاب العقل زائد اللذة والنشوة والطرب. يعني لو كان ذهاب عقل فقط ما هو خمر، لو كان ذهاب عقل فقط فما هو خمر. ولذلك بعض الناس يستخدمون البوية والغراء وهذه الأشياء فقط إسكار، يذهب عقله، لكن ما هو خمر. الخمر لابد أن يجتمع فيه ذهاب العقل مع اللذة والنشوة وليش؟ والطرب. هذا مجموع ليش؟ هذا حقيقة الخمر. بعض الناس يستخدم مخدرات ما تذهب العقل لكنها تورث ليش؟ النشاط والحركة صح ولا لا؟ هذا. وبعضهم يأخذ المخدرات اللي سواء كالحشيش مثلا، تجد عقله ما يذهب لكن لها آثار أخرى. لكن الإسكار المقصود هنا طبعا هذه لها أحكامها. الإسكار هنا لابد من يكون ذهاب العقل زايد أن يحصل مع ذهاب العقل لذة ونشوة وإيش؟ وطرب. هذا هو معنى كلمة الإيش؟
الإسكار. طيب، ما الذي حصل؟ انظروا معي جيدا. الخمر، حكم الخمر حرام. لماذا حكم الأصل؟ لماذا حرم الخمر؟ لعلة ليش؟ الإسكار. ثم وجدنا ذلك الإسكار في ليش؟ في النبيذ. فطلعنا بقاعدة، اضبطوا معي القاعدة يا شباب: العلة فرع عن الأصل أصل في الفرع. العلة فرع عن الأصل أصل في الفرع، بهذا الشكل. في البداية الخمر حرام، صح؟ ثم فرعنا عليها ايش العلة؟ الإسكار. ثم وجدنا العلة الإسكار في النبيذ فحرمناه، فصارت العلة فرع عن الأصل أصل في ليش؟ في الفرع. وهذا ما قرره الإمام الرازي في المحصول. واضح القاعدة دي؟ طيب، نأتي بمثال آخر، مثال البر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الذهب بالذهب، يلا نأخذ الذهب، الذهب بالذهب، والفضة بالفضة، والبر بالبر، والشعير بالشعير، والتمر بالتمر، والملح بالملح، والملح بالملح، مثلا بمثل، يدا بيد، سواء بسواء، فإذا اختلفت الأصناف فبيعوا كيف شئتم إذا كانت يدا بيد. فالأصل الشوة الذهب، والفرع الأوراق النقدية. يعني احنا الآن الذهب بالذهب حرام إلا مثلا بمثل، يدا بيد، صح؟ طيب، الأوراق النقدية أعطيتك 500 وقلت أعطني 5 من أبو 100، 5 ورقات من أبو 100، فأعطيتني أنت 4 ورقات أبو 100. ربا ولا ما هو ربا؟ أنا أعطيك 500 رديت لي 400، هذا ربا؟ ربا. أعطيتك 500 وقلت خلاص بكرة بجيب لك ليش؟ 500 أبو 100. إيش رأيكم؟ ربا؟ ربا النسيئة، صح؟ طيب، لماذا في الأوراق النقدية الربا؟ وجدنا الأصل الشوة الذهب، فيشترط فيه أن يكون مثلا بمثل، يدا بيد، فقسنا عليه الأوراق النقدية وش الثمني، فوجدنا الذهب أثمان للعرب البشرية، ما هو العرب، البشرية جمعاء تتعامل في العهد القديم بالذهب على أنه دنانير ودراهم، أثمان فقط، ما يتعاملون مع زمننا هذا زي زمننا. والآن خرجت الأوراق النقدية، الآن أصبحت القضية الإلكترونية يمكن يوم من الأيام تؤثر ويصبح العملات الإلكترونية مؤثرة جدا وتلغي الورقية، احتمال. طيب، وجدنا الأوراق النقدية، فوجدنا أن الأوراق النقدية العلة الموجودة فيها اللي مطلقة الثمنية موجودة في الذهب، فجعلنا في الأوراق النقدية الربا كما جعلناه في ايش؟ في الذهب. وضحت هذه المسألة؟ لا، وضحت؟ طيب، فننظر في العلة فوجدناها أصل فرع عن الأصل وأصل في ليش؟ في الفرع. وأعطينا نفس الحكم أن الأوراق النقدية مال ربوي لا يجوز إلا بشرطين. واضحة هذه المسألة؟ طيب، إذن هذا قياس آخر، والأقيسة كثيرة في هذا. خلاص، طبعا هذا اسمه قياس العلة، قياس العلة. نرجع نكتب نفس المعلومات: أصل، فرع، علة، حكم. ماذا يقول المؤلف؟ يقول: وأما القياس، انتهينا منه، وهو ينقسم إلى 3 أقسام: إلى قياس علة، وقياس دلالة، وقياس شبه. قياس علة، قياس دلالة، قياس ايش؟ شبه. بدأ بقياس العلة. فقياس العلة ما كانت العلة فيه موجبة للحكم. العلة موجبة ومؤثرة في الحكم. العلة، أعيد، موجبة ومؤثرة في الحكم. أخذنا المثال اللي قبل شوية وذكرت لكم أن قياس العلة اللي هو الإسكار. فالإسكار هي علة التحريم. انتبهوا معي الكلمة هذه، الإسكار هو علة ايش؟ التحريم، ذهاب العقل علة التحريم. طيب، نأخذ مثال آخر: قضاء
قضاء الغضبان، قضاء مريض مثلا بالزكام، قاضي غضب غضب شديد، هل يقضي ولا ما يقضي؟ لا يقضي، لا يقضي القاضي وهو غضبان، صح ولا لا؟ لأنه إذا قضى وهو غضبان قد يجور في ليش؟ في القضاء. لذلك نقول له اهدأ، أحيانا قد يسمع قضية مؤلمة وجديد على القضاء، ما تعود على المشاكل، فيسمع قضية فيتألم ألم شديد من تصرفات الجاني، فيضاعف عليه ليش؟ الحكم. فنقول لا يقضي القاضي وهو غضبان. لماذا؟ ما العلة أن القاضي الغضبان لا يقضي؟ اللي غضبه شديد، ما هو غضبان فقط، لازم يكون غضبان غضب ايش؟ شديد، لأنه قال في الحديث لا يقضي القاضي وهو غضبان، يعني ارتفع الغضب عنده إلى درجة أن وصف أنه غضبان. ايش السبب؟ غلق تشويش الفكر، تشويش الفكر، صار فكره مشوش. الرجل من شدة الألم وشدة الغضب خلاص صار ما عاد يرى، وبدأ يصدر الأحكام الضارة بمن؟ بالجاني، فيتجاوز. قضاء مريض بالزكام، تلقى كل شوي المناديل عنده وامسح وامسح، وهذا يتكلم وهذا يتكلم ويرد هذا ويرد هذا، وهو تعبان ومصدع وحرارة. مشوش الفكر ولا ما مشوش؟ إذن لا يقضي مريض بالزكام، لا يقضي الجوعان، لا يقضي العطشان، عرفتوا؟ فاللي عنده مشكلة ولا مصيبة من القضاة لا تقضي، لا تقضي حتى ترتاح نفسيا، بعد ذلك تذهب إلى إصدار الأحكام. فهنا تشويش الفكر، نقول حكمه لا يجوز قضاء الإيش؟ الغضبان وقضاء مريض الإيش؟ الزكام، ولا يعتبر ولا يعتد به. طيب ننظر في العلة، هل العلة هي المؤثرة في الحكم؟ هذا نعم، المؤثر سبب الحكم هو تشويش الفكر. طيب، ويقاس عليه ما ذكرت لكم. طيب هذا اسمه قياس ايش؟ علة، لأن العلة هي المؤثر في الحكم. تشويش الفكر هو اللي أثر في أن قضاء لا يقبل، وتشويش الفكر كذلك وأن قضاء هذا لا يقبل. وكما قلت لكم ورد حديث لا يقضي القاضي وهو غضبان، استنبطنا العلة وهي علة مؤثرة، وهي تشويش ليش؟ الفكر. فالعلة المؤثرة تسمى قياس ايش؟ قياس علة. مثال آخر في قياس العلة، نجعل مثال ثالث، القصاص. لا خلاص نجيبها بعدين، هذه كثر عليكم، يكفي هذا. ننتقل إلى النوع الثاني وهو قياس ليش؟ الدلالة. قياس الدلالة حقيقة الأخ فيكم ترى واسع، يدخل في قياس الشبه، فهي اثنان، قياس علة ودلالة. لكن المؤلف قال قياس شبه، بنشرح قياس الشبه لوحده، ولا قياس الشبه هو أحد أفراد قياس ليش؟ الدلالة. إيش قياس الدلالة؟ انتبهوا معي، ركزوا زين. قياس الدلالة دلالة على العلة. كيف؟ الأصل الفرع، لما جينا للعلة أدور علة، العلة ما انتهى، ما عرفت أسوقها، في علة والله في علة بس ما عرفت، حاولت أعرف العلة ما عرفتها، إيش أسوي؟ أدور للطرق اللي تؤدي للعلة واجعلها هي العلة، فسميت قياس ليش؟ الدلالة، لأنها تدلك على ليش؟ افهموا معي، لا تستخدم قياس الدلالة إلا إذا لم تستطع الوصول إلى العلة. ما استطعت الوصول للعلة، أمامك ثلاث طرق، إما أن تنظر في دليل العلة اللي هو لازم العلة، أو حكم العلة، أو أثر العلة، الآثار المبنية على العلة. ليه؟ كل هذه توصلك لليش؟ العلة. أنا ما عرفت العلة، زي مثلا هذه المسألة يا مشايخ، ما أعرف أن العلة تشويش الفكر، أنتم ما عرفتوها لأن كتبتها أنا على السبورة، وأنا ما أعرفها أصلا، نقلتها من كتب الفقهاء الأصوليين بس، فأنا ما عرفت العلة. إيش أسوي؟ أبحث هنا في إيش؟ في
في دلالة النص، في لزومه، في لوازمه. أبحث في آثاره، أبحث في إيش؟ أبحث في آثاره، أبحث في أحكامه. أعطيكم مثال: الحر، يقولون مثلا الأصل الحر والفرع العبد. طيب العلة هم ما عرفوا يجمعون بينها في قضية الطلاق والظهار، قالوا صح طلاقه فصح ظهاره، فقاسوا ظهار العبد على ظهار من؟ على ظهار الحر. قاسوا ظهار العبد على ظهار الحر. لماذا؟ قالوا لأنه صح طلاقه. طيب هل هذه علة ولا حكم؟ صح طلاقه يعني علة ولا حكم؟ حكم. فجعلوا الحكم علة. ليه؟ ما عرفوا يصوغون العلة. هذا الشيء يسمى قياس دلالة ويسمى قياس شبه. وضحت الفكرة؟ إذا لم تستطع الوصول إلى العلة دور في الطرق التي تؤديك إلى العلة، سواء كان سجلوا عندكم لازم أو أثر أو حكم. ذكرت لكم الآن الحكم، هذا قياس دلالة، سجلوا عنده قياس الدلالة: ظهار الحر وظهار العبد. خليني امسحها واكتبها صح. الأصل ظهار ليش؟ الحر. الفرع ظهار العبد. العبد ظاهر من زوجته، قال أنت عليك ظهر أمي. العلة صح طلاقه فصح ظهاره كالحر. العبد الحكم الصحة والنفوذ، نفوذ حكمه. هذا في الحكم. طيب مثال آخر: أمس سولفت معكم في العبد في البيع بعد النداء الثاني يوم الجمعة. إيه عندكم هنا إيه البيع. الأصل البيع بعد النداء الثاني يوم الجمعة. صح ولا لا؟ الفرع يا مشايخ الإجارة. خلاص، الأصل البيع، الفرع الإجارة. العلة ما عرفت العلة، ما أعرفها، فوجدت أن عقد البيع وعقد الإجارة كلاهما عقد إيش؟ معاوضة. أنا ما أعرف العلة مثلا ما أعرف العلة، فكلاهما عقد إيش؟ معاوضة. فرحت وجبت عقد المعاوضة. هل هو العلة؟ لا، ما هو العلة. العلة وراء هذا كله، لكن ما عرفتها. رحت جمعت بالإيش؟ بالحكم. الحكم البطلان، بطلان البيع، بطلان الإيش؟ الإجارة عند الحنابلة. خلاص، وضحت هذه المسألة. قد يقول قائل منكم لا في علة. قلت هاتها. قال الانشغال عن الخطبة. صح، أليست هذه هي العلة؟ أسجلها، أشطب هذه واكتب له علشان أرضيه الانشغال عن الإيش؟ عن الخطبة. لما كان انشغل عن الخطبة بالبيع والشراء فهنا بطلت إيش؟ هذا بطل بيعه. صح؟ يعني واحد مسرح أثناء الخطبة، انشغل عن الخطبة ولا انشغل؟ يعني إيش؟ خطبته باطلة، حضوره باطل، إيش القصة؟ حرام، يأثم. ما هو الانشغال فيه إشكالية. لذلك الفقهاء ما اعتمدوه، ترى اعتمدوا هذا، يذكرونه كمقصد، أما كعلة لا. إذن عرفتوا الآن قياس الدلالة كيف جاء؟ بقي عندي قياس الشبه. قياس الشبه إيش قال عنه؟ خلينا نشوف إيش قال. قال: والدلالة هو الاستدلال بأحد النظيرين على الآخر، وأن تكون العلة دالة على الحكم ولا تكون موجبة للحكم. هذه ذكرناها لكم، القياس بالأثر أو باللازم
أو بالإيش؟ الحكم. وقياس الشبه، قياس الشبه الحكمي، شبه الحكم مشايخ انتبهوا معي، العلة غير واضحة، أنا ودي أحصل على العلة بس ما عندي حل إلا ليش؟ إلا الحكم. نأتي إلى قياس الشبه، هو الفرع المتردد بين أصلين ولا يصار إليه مع إمكان ما قبله. الفرع المتردد بين أصلين. طيب هذا أصل واحد وهذا أصل اثنين. عندي الفرع هنا المذي، واكتبها مرتين أحسن، المذي. يحتمل أن يقاس المذي على البول، ويحتمل أن يقاس على إيش؟ على المني. إذا قسناه على البول فهو نجس، وإذا قسناه على المني فهو طاهر. ما هو العلة، ما هو العلة، أنزلها في الحكم. إذا قسناه على المذي فهو المذي على البول فهو نجس، وإذا قسناه على المني فهو طاهر. وهنا تردد فرع واحد بين أصلين فيلحقهما بأقربه شبها. أيهما؟ المذي يأتي في بداية المداعبة أو بداية الشهوة، ينزل سائل رقيق جدا، خلاص، لكن ما تحصل الشهوة، باقي ما جت. ثم إذا الإنسان استغرق مع زوجته في الشهوة والجماع وغيرها، بعد ذلك يأتي القذف فيقذف المني، ثم يحصل بعد ذلك فتور في جسده. هذا هو المني. والمذي هو البدايات والنهايات المني. فبعضهم ألحق المذي بالبول. ليه؟ قال في الصورة المذي قريب من ليش؟ البول في الصورة، والمذي قريب من المني في كونهما في دواعي شهوة، صح ولا لا؟ فالمذي يعني تردد فرع بين أصلين فيلحق بأقربهما شبها. والشبه نوعان، انتبهوا، والشبه نوعان، شبه صوري، وهذا واضح في ايش؟ في البول والمني، وشبه حكمي، مثل صح طار أقوى صح ظهاره، مثل الحاق الإجارة بالبيع في بعد النداء الثاني من الجمعة، هذا اسمه شبه الحكمي. مثل قياس صلاة الاستسقاء على صلاة العيد، قياس صلاة الاستسقاء على صلاة العيد هو قياس شبه حكمي، خلاص. طيب، فيلحق بأقربهما شبها، فمن ألحق بالمني جعله طاهرا، ومن ألحق بالمذي بالبول فجعله نجسا. أن يظهر لي أنه أقرب إلى البول منه إلى المني، وبناء عليه فالمذي نجس يجب غسله من الملابس. أما المني فلا يغسل من الملابس، لو بقي لا بأس، ولو غسل لا بأس. أحد السؤال في قياس الشبه، هذا له اسم آخر، اسمه ماذا؟ قياس إيش؟ غلبة الأشباه، سجلوا عليه، ويسمى قياس غلبة الأشباه. خلاص، نقف هنا ونكمل بعد صلاة المغرب إن شاء الله، وقت الدعاء الآن. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.